اليوم فرحتنا ولا مثلها صار، فرحة انتظرناها سنين طويلة، بالمنزل الجديد والبيت والدار، نفرح ونتغنى بقاف الجزيلة. حصرياً على زفاف أغاريب. اليوم فرحتنا ولا مثلها صار، فرحة انتظرناها سنين طويلة، بالمنزل الجديد والبيت والدار، نفرح ونتغنى بقاف الجزيلة. من قلب ومسالي القصايد والأشعار، لعيون زوجها على لحن شيلة. مبروك لك يا سعيد، مبروك مليار، بيت عسى فيها السعادة نزيلة، جعله لنا بيت السعد طول الأعمار، والخير فيه مثل وبل المخيلة، نعيش في ظله ولا فرح مجرار، ما بين أركان الحياة جميلة. يا سعيد بوسالي الشهم نسل الأحرار، أمدحك وأكتب لك بيوت جزيلة، رمز الكرم الطيب في سر وجهار، والعز ساسك والسلوم الأصيلة، من روس قوم المجد وطوال الأعمار، من غامض الهيل أجال الطويلة، الليل هم مجد وتاريخ ما ضار، تشهد لهم حتى السيوف الصقيلة، صغير غامض يجني صعب وكبار، والنعم والله فالغوامض جميلة، وختامها وعداد ما غنت الطيار، نحمد في الله كل يوم وليل. اليوم فرحتنا ولا مثلها صار، فرحة انتظرناها سنين طويلة، بالمنزل الجديد والبيت والدار، نفرح ونتغنى بقاف الجزيلة. قلب ومسالي القصايد والأشعار، لعيون زوجها على لحن شيلة. مبروك لك يا سعيد، مبروك مليار، بيت عسى فيها السعادة نزيلة، جعله لنا بيت السعد طول الأعمار، والخير فيه مثل وبل المخيلة، نعيش في ظله ولا فرح مجرار، ما بين أركان الحياة يا سعيد بوسالي الشهم نسل الأحرار، أمدحك وأكتب لك بيوت جزيلة، رمز الكرم والطيب في سر وجهار، والعز ساسك والسلوم الأصيلة، من روس قوم المجد وطوال الأعمار، من غامض الهيل رجال الطويلة، اللي لهم مجد وتاريخ ما بار، تشهد لهم حتى السيوف الصقيلة، صغير غامض يجميل صعب وكبار، والنعم والله فالغوامض قبيلة، وختامها وعداد ما غنت الطيار، نحمدك يا الله كل يوم وليلة. اليوم فرحتنا ولا مثلها صار، فرحة انتظرناها سنين طويلة، بالمنزل الجديد والبيت والدار، نفرح ونتغنى بقاف الجزيلة. حصرياً على زفاف أغاريب. اليوم فرحتنا ولا مثلها صار، فرحة انتظرناها سنين طويلة، بالمنزل الجديد والبيت والدار، نفرح ونتغنى بقاف الجزيلة. من قلب ومسالي القصايد والأشعار، لعيون زوجها على لحن شيلة. مبروك لك يا سعيد، مبروك مليار، بيت عسى فيها السعادة نزيلة، جعله لنا بيت السعد طول الأعمار، والخير فيه مثل وبل المخيلة، نعيش في ظله ولا فرح مثل. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكات فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة في كأن
أنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم على الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا رب أدخلنا مدخل صدق وأخرجنا مخرج صدق واجعلنا من لدنك سلطان النصير. اللهم أنزلنا منزل المبارك وأنت خير المنزلين. يا رب اجعل هذا المنزل كمنزل الصحابة. اللهم بارك في هذا المنزل وفي أهل هذا المنزل وفي إيمانهم وفي أرزاقهم وفي كل شيء تعلق به يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في أخينا جمال الذي قام بالعمل يا رب العالمين. أجزه أحسن الجزاء يا رب العالمين. يا رب ارزقه من حيث لا يحتسب يا رب العالمين. بارك في إيمانه وفي أرزاقه وفي زوجته وفي أولاده وفي كل شيء تعلق به فأنت على كل شيء قدير. أخانا عبد العزيز وزوجته وأولاده يا رب اجعلهم يدخلونها برحمتك يا رب العالمين. يدخلونها برحمتك وفي رحمتك واجعل الرحمة دائما عليهم في هذا المنزل حتى يلقوك يا رب العالمين وأنت راض عنهم وأنت راض عنا جميعا يا رب العالمين. يا رب اجعل كل من يدخل هذا المنزل يا رب يدخله برحمة يا رب بعين صفاء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وكل من يدخل هذا البيت وهذا المنزل يا رب اجعله من عبادك الصالحين المستحيين من عبادك الأتقياء أولياء الصالحين إنك على كل شيء قدير. بارك عليك وارزقنا جميعا يا رب العالمين منازل وسعها علينا في الدنيا والآخرة. اللهم وسعها علينا في الدنيا والآخرة سواك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. عمي الحاج اللهم بارك فيه يا رب بارك في عمي الحاج علي يا رب بارك فيه وفي إيمانه وفي حجه وفي صحته وفي أولاده وفي زوجته المرحومة عمتي فاطمة وأمي وأبي وموتى المسلمين اغفر لهم وارحمهم وعفو عنهم وجاوز عنهم وأكرم نزلهم يا رب العالمين واغفر لنا ولهم إنك أنت الغفور الرحيم. ما نصيرهم للسجن والمعلوم والغلط وما نقيهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب والقرية بين الدنس. اللهم باعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرك والمغرب. نحن جميعا اللهم أحيينا مؤمنين وأمتنا مسلمين محسنين تائبين لك لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اختم بالصالحات أعمالنا وسعادة أجلنا وتوفنا من ترجع عنا يا رب. أكرمنا بلقائك يا ديان أفرحنا بلقائك أكرمنا بلقائك. اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. واحفظ أخانا العظيم وجزي جمال واحفظنا جميعا في السفر والحضر لكل معروف لكل إحسان لكل بر لكل طاعة لكل خير وتوفنا على رب العالمين واسترنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا ظالمين. اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجدها صغيرة وكبيرة جميعا دائما وأبدا.
عافين في أبداننا، آمنين في سربنا، عند نموت يومنا، فأنت على كل شيء قدير، فأنت ربنا وخالقنا ورازقنا وباركنا في الظالمين، اللهم اغفر لنا الذنوب التي تحتك العصم، أنت أكثر وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، ولله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة. تاريخ ما بان تشهد لهم حتى السيوف الصغير، صغير غالب يجري وصعب وكبير.